Coucou, salut tout le monde, salut mes beautés, j'espère que vous allez bien. Moi ça va, je vais bien, je vais très bien, الحمد لله. إن شاء الله vous passez des bons jours. Ouais, malgré que على بالي الاختبارات et tout ça, mais شوفوا, il faut pas stresser, il faut jamais se stresser. إن شاء الله كاع ينجحوا. Alors حبيت نديكم تشوفوا ma ولاية، ولاية تيبازا، هذا منطقة سياحية يقولوا لها la Corne d'Or. Juste مقابلتها السات et tout ça. رحت صورت لكم شوية. Alors اليوم حنديكم معايا تشوفوا un magasin حل جديد تبيع des vêtements de femmes et d'enfants aussi. Des vêtements magnifiques, la marque تاع la marque يا زيدكم. هادي زعما درت فيديو توحشتونيش؟ خلولي في les commentaires الا توحشتوني. Le magasin تاعها يسموها اما فاشن كيما راكم تشوفوا. Elle a un très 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 beau magasin et بزاف style. Elle a trop bien décoré وهي elle est trop gentille، واحد la dame ما شاء الله عليها ربي يحفظها، وحسينة نهار كامل وهي تاكل تعرفوها. دوك نوريكم، نبداو في الحجابات وبعد نوريكم الحوايج تاع الدراري صغار وبعد نوريكم الحوايج هكذا داخلي تاع نساء. Voilà، كيما راكم تشوفوا، شوفوا هاد الحجابات، ils sont magnifiques، تاع دبي وكاين تاع الترك، d'accord، وكاين كاع les tailles وكاين كاع les couleurs. وشوفوا البنات، la qualité elle est top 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 top، والله العظيم la qualité ماشي وبرك، la qualité بزاف شابه. راكم تعرفوا الحجابات تاع الامارات من عندهم ماشي عندنا. Les couleurs, les modèles et tout ça، تصيبوا كاع les pointures، يا ويلي على les pointures. حسينه وشبيك، تصيبوا كاع les tailles و prix. شوفوا، تعرفوا حسينه بيوتي jamais ما تديكم بلاصه وين تضربكم، نديكم غير بلاصه وين prix raisonnable وواحد المراه déjà le sourire وتخير معاكم، وش نقول لكم، ما شاء الله عليها، ربي يحفظها، ربي يخليها ان شاء الله. و عنده زهر راجلها عنده وحده كيما هذه شابه ومربيه وغير تضحك، وربي يحفظها ان شاء الله. Alors قلت لكم هاد الحجابات sont trop beaux, trop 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 beaux, prix raisonnable، كاين كاع les couleurs، كاين تاع soirée, d'accord، شوفوا كيما هادو تاع سواري تخرجوا بهم soirée tout ça، وكاينين normal soirée يخرجوا بهم tous les jours. كل واحد واش يحب وكل واحد كيفاش داير. انا ما عندي حاجه، انا normal soirée كيما هذاك الكحل نخرج به برا، بصح ماشي في الشتاء، في الصيف، في الربيع، ماشي في الشتاء. في الشتاء تصيبوني غير بالفيستا. Déjà شتوني بدلت، كنت بال para دوكا راني بال rose. كيما راكم تشوفوا هادو عجبوني تاع هاد الوقت تاع الشتا، فيهم des capuches من اللور et tout ça، هام ليك. وهادو تاع الترك، هادو c'est turc mais ils sont trop beaux, la qualité bien دفي، دي la mi-veste هكا خفيفه et tout ça. Voilà les filles، دوك نروحو من بعد نروحو حوايج دراري صغار. عندها بزاف حوايج دراري صغار مع العيد راهو جاي tout ça, il faut من دركا vous préparer. مبقالوش رمضان، شحال توحشت رمضان والسهرات. نروح المسجد، نروح المسجد نصلي التراويح، الله الله، ونجي نشرب لاتاي. Alors قلت لكم نعاودو نولو، ياك تعرفوا حسينه تبغي تقصر بزاف، الله غالب. نحب نقصر معاكم، توحشتكم، عندي بزاف ما درتش فيديو. ماكمش قاع تتوحشوني ياك؟ ماكمش ديروا لي les partages، وديروا ليش les j'aime، وما تخلوليش هذوك les beaux commentaires ديالكم. ها alors نولو les moutons ديالنا. هذا جاي في حجوط، اللي ساكنين في بوسماعيل في ال niveau تاع 42 تقدروا تشقاو الحانوت، واللي ما تحبش تشقى الحانوت دير لكم la livraison، oui تحط لكم la livraison. ودوك نحط لكم leur انستغرام bien sûr، واش عندهم تاني في انستغرام et tout ça. دوك نحط لكم الانستغرام ديالهم وشوفوا حوايج دراري صغار شحال شابين. وكان عجبني بزاف هذاك شانيل، كون سبقت ديانا ونشريه، تخيلوا. عندها الحوايج تاع les garçons، قلت لكم prix raisonnable، وماشي تاع هنا، كاين تاع خارج ماشي تاع الجزائر، malgré que الجزائر عندها حوايج شابين ونموت على بلادي و vive الجزائر و vive كاع واش كاين في الجزائر، j'adore، mais جابت هكذا quelques trucs تاع l'étranger tout ça، parce que كاين ناس يحبوا، علاباليش علاه يحبوا l'étranger بزاف، حوايج تاع l'étranger، malgré que l'essentiel. نعاودو نولو، قلت لكم هاوليك هاد l'ensemble بزاف شباب pour les garçons، كاين حتى في ال cachemire، oui. دوك تشوفوا هاوليك هذا ال marron، هذا تاع ال cuir، وهذا تاع كاشمير. شوف شحال شباب وعجبني بزاف. Voilà البنات، نخليكم تشوفوا la vidéo ونتلاقاو مع الاخر، نقول لكم مع السلامه. مازال ما اقعدوا شوفوا انتم، اقعدوا شوفوا. عاود وليت كيما راكم تشوفوا، هذا تاع النساء هكذا واحد في الدار et tout ça. عجبني بزاف هاد le rose. كاين genre jogging وكاين هكذا خفيف اللي في الدار كنت تكون كاين سخانه et tout ça، هكذا اللي عندها راجلها تقلش روحها، اللي روحها براسها كي حالتي انا نقلش روحي. Voilà, ils sont trop trop beaux. Voilà، بيهم بالبليغه ديالهم، هادي هي اللي elle m'a tuée، بليغه assortie. وكيما راكم تشوفوا عندها الخمارات et tout ça، كاع les couleurs و la qualité تاني بزاف شابه. وهاوليك leur انستغرام، اللي تحب دير les livraisons ولا ما تقدرش تشقى على الحانوت et tout ça، تبعت لها في الانستغرام. OK les filles، ولا شوفوا ولا نسيت باش ن demander الفيسبوك ديالها، نحط لكم في صندوق الوصف، تصيبوا الفيسبوك تاعها عندي في صندوق الوصف تاعي comme toujours. تهلاو في روحكم البنات ونتلاقاو pour un nouveau vidéo. كاين الحانوت واحد اخر découvert، ماشي découvert و، هي كانت تجيب cabas Yves Rocher tout ça، من بعد دوكا حلت حانوت. صافي، حنديكم ان شاء الله vidéo prochaine تشوفوا les produits cosmétiques اللي عندها magnifiques، غير Yves Rocher، غير حاجه اللي تحبوها كيما انايا. D'accord، déjà j'ai عندها واحد ال kératine l'essentiel، خليها لكم surprise. البنات ما تنساوش تروحوا، ما تنساوش البنات ما تبهدلونيش، روحوا زوروها وما تنساوش partage و j'aime commentaire شباب. نتلاقاو vidéo prochaine.